احنا كجزائريين درنا الخير لوجه الله، لكن كي راهم يتواطؤوا علينا. انا يا اخي باش واحد نوكله يقول لي دز معاهم، انا تاني عندي موقف، انا عندي موقف، والموقف هذا نقول له يا التونسي يعطيك الصحه، او جا وقت البحر روحوا عوموا. احنا تاني عندنا les plages تاعنا، وتحيا الجزائر. الجزائري عنده الكرامه تاعو، لكن ما تهينوش. درنا فيهم الف مزيه، électricité من عندنا، القمح من عندنا، وهما باش رايحين يدافعوا على رواحتهم؟ بالخفاف ولا بالسفنج هذاك ولا بمقروط ولا باش راح تدافع؟ هما حكم تاعهم déjà نسائي، femme، المرايا تخرج وقت tirer ولا خلونا نعاونوكم وريحوا tranquille. هذا message، رساله للتوانسه، لخوتنا توانسه، خوتنا توانسه اللي vraiment يعني وقفنا معاهم في السراء والضراء، ما اللي كانوا محتاجين، ما اللي كانوا صح محتاجين، ما اللي كانت الكورونا لقاونا حنا، ما اللي كانوا محتاجين وال tourisme خلاص في تونس، بعثنا احنا الجزائريين باش نعاونوهم ونوقفوا معاهم. هذا هو العربي، يعني العربي كيفاش واحد المثل يقول لك، مانيش عارف، يعني توكلوا تعطي له يدك ياكل complet. توانسه احنا même كي c'est-à-dire في كاس العرب ما كانوش حابين الكاس نديو حنا نفوزوا حنايا، كانوا حابين اي بلاد تديه الى الجزائر. يحبوا دراهمنا، يحبوا خيرنا، يحبوا رزقنا، لكن احنا ما يحبوناش كجزائريين. مانيش عارف علاش، est-ce que هذه من زمان وحنا ما على بالناش ولا غير هنا وهنا. تبون ما هضر عليهم والو، بالعكس تبون راح وقف معاهم، وقف معاهم وقال لك بلي نعاونهم في السراء والضراء. راح للطاليان باش يدير لهم les affaires تما وتفاهم باش يعاونهم كي هما كي ليبيا. ماهيش عيب، ماهوش عيب، حنا خاوه خاوه. توانسه زمان كانوا خاوتنا وكنا ما نحبوش عليهم، والله ما نحبوا عليهم. هم عندنا في الجزائريين توانسه ما يخصهم والو. اذا كان خيرنا اللي يدور علينا الله ينعلها خير. انا نقولها، اذا كان خيرنا اللي نمدوه وتاكلوه ويدور علينا الله ينعلها خير. حنا تبون كان ناوي الخير لكم، والله ما ناوي الشر. اعطيكم بترول باطل، électricité باطل، وعايشين في بلادكم باطل كما راكم عايشين في الجزائر. يعني ما يخصكم حتى خير معنا حنايا. حنا الجزائر هكذا، حنا بخيرنا اللي نتسبوا نضربوا ونتحقروا بخيرنا. لو كان درنا كما داروا لاسرائيل ممكن لو رانا اليوم الفوق. حنا مانيش عارف توانسه هادو والمغاربه ما فهمناش. المغاربه كانوا ياكلوا معنا بالنص ويدوا المالنا بالنص، ونروحوا نبعثوا les tourismes ونصرفوا دراهمنا لتما ونكروا les hôtels كبار باش نمولوهم. في الاخير راك تشوف حنا في 1994، والله غير تحاوزنا من المغرب. اليوم ولا تونس مانيش عارف واش بهم. تونس قال لك بلي ما عجبهمش الحال كي خطب تبون في طاليان. حنا نقول لهم بلي باش نعاونوكم، هذا ما كان فقط لا غير. حنا ما تاع ناس تاع الشر، بالعكس الجزائريين ناس تاع خير. حنا معروفين في le monde باللي حنا ندعموا، حنا jamais ندخلوا كبلائسه ولا، بالعكس حنا دخلنا لتونس للخير، ما دخلناش للشر. الا كنت تشوفوا تبون بلا دخلكم هذيك حاجه شغلكم. انتم مانيش عارف، حنا خيرنا في كتافكم، خير كتافكم منا حنايا. انا نقول لكم حسبنا الله ونعم الوكيل. حنا عندنا النيف وزعامه، حنا جزائريين زعامه، حنا في بلادنا زعامه وفي الخارج زعامه. هذه نقولها لكم، والتوانسه يعرفونا والمغاربه يعرفونا بلي حنا رجاله، والله غير فوقها حنايا زعامه وتحتها شهداء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هذه توانسه نقولها، ديروها في رسالكم. حنا ماشي حقارين وعمرنا ما نسبوا، عمرنا ما ناكلوا الغله ونسبوا المله. هذا message للاخوه التونسيين اللي كانوا يعني يتكلموا وداروا ضجه ضجه يعني على رئيس الجمهوريه كي يتكلم في ايطاليا مع رئيس الايطالي وقال باللي لازم نعاونوا تونس باش نخرجوها من الازمه. كي كنتوا في مشكل تاع السياحه طلبتوا منا، بعثنا لكم 3 ملايين سايح باش خرجتوا من الازمه. كي كنتوا عندكم مشكل تاع الغاز عطينا لكم الغاز باطل. كي كنتوا في مشكل امني في الجبل هذاك تاع الاخر، حنا اللي بعثنا لكم الجيش وحاربنا لكم الارهاب في بلادكم. يعني الشيء هذا اللي درناه كامل، يعني من ذاك حتى الامور وحنا احنا الجزائريين اللي عندنا غيره باش نعاونوا الجيران. عاونا المغاربه، داروا علينا، داروا علاقات مع اسرائيل وجابوا لنا اليهود للحدود. عاونا التوانسه ولاو يقطعوا فينا وداروا ضجه، لانه الجزائر لو كان باش تدخل الجزائر في دول واحده اخرى رانا تونس رانا نعتبروها ولايه جزائريه، ولكن احنا الاخوه والاسلام والعروبه هي اللي خلتنا باش نعاونوكم باش ما تطيحوش في ازمه، لانه الاعداء دائما يتربصوا. ضموا المغرب. حبوا يضموا تونس الحلف الصهيوني. الجزائر كي ساعدت تونس باش ما تلحقش وين تكون في ازمه، لانه فيها في تونس فيها احزاب وفيها كذا مطالبين باش يديروا علاقات مع اسرائيل، يعني يستناو فيها بفارغ الصبر. يعني عندما الجزائر وقفت معاهم باش يعني يكون عندهم موقف، يعني تكون عندهم تجارة حره، لا ولاو يقطعوا فينا ويقول لك الجزائر وتتدخلوا في السياسة وفي الاخرة. احنا نقولوا اخوه تونسيين، لا راك حابين نحبس عليكم الغاز كيما حبس على اسبانيا وعلى المروك من غدوه ان شاء الله. راكم حابين نحب نطفي لكم الضوء كيما صراكم في وقت الهواري بومدين، ما كاش مشكل، لانه رانا نشوفوا باللي حنا الخو هو اللي راه يضرب في خوه. لو كان عاونا دولة اوروبية ممكن تشكرنا، بصح حنا كي عاوناكم انتم اخوه اللي تقطعوا فينا وتهضروا فينا. حنا دراهمنا حلال، بصح حنا الجزائري ماشي مليح، وعلى بالنا باللي تكرهونا تحبوا دراهمنا كاع العرب، الا ما على بالك عندنا العراق ولا سوريا برك اللي شفتهم يعني يحبونا، à part ça كاع ما يحبوناش، يحبوا دراهمنا ويحبوا شافونا باللي عندنا هذا ما نولوش اللور.